السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا نريد نشغل هاي الغسالة بدون كارت، نريد نتأكد من الكارت العطل او من الضفيرة. اخوان، عملية الفحص ان تكون بالسيرس، لا تربط كهرباء مباشر. هسه هذا كارت احنا فتحناه، فلتنا الفيش مالته، هذا اخرناه. نجي ذني الفيش نشلح ملاته. عندنا هذا مال حساس الباب، اللوك مالت الباب، والليفل مالت الميزان مالت الماي، هذا عوفر. مو اهم شيء هذا الفحص. عندنا الفحص هنا مالت الصمام، نمشي نسوي عنها خطوة خطوة. هذا الابيض تفحصه بالاوفوميتر، تفحصه ويا من؟ ويا البلك مالت ويا الفيشه الطالعه ويا الغساله. دق عندنا جرس مباشره من هاي الى هاي، يعني واحده من المشغلات. عندنا خط المشترك مال الفيشه مالت الماطور والواتر بام والصمامات والميزان الماي، يا هو هذا الاصفر. هذا الاسود الثاني، هذا الكابل الثاني مالت الفيشه الراس الثانيه. الاسود هذا والاحمر هذا. هاي الفيشه راس الاسود فحصناه بالاوفوميتر صوب الفيشه، صار عندنا صفاره هاي السوداء. وهاي الصوب الاحمر مالت الفيشه فحصناها بالاوفوميتر على وضع الجرس، صفرت عندنا. ما دام هذا وحده يعني هذا مو المشترك. هذا وين راكب الفيشه مزدوجه، صاير الاصفر عندنا مشترك، ماخذ من الاسود صار عندنا المشترك. شو راح نسوي؟ نسوي تشامبر من هاي الفيشه. اخذ معلوم مو فد شيء صعب. والدور تاخذ واير، تاخذه من هذا الواير الابيض قلنا اللي فحصناها من الفيشه مباشره. تجي تفحص تلمس بالفيش، مرة تخلي علامات الماطور يمين يسار، راح يوج عندك قلوب بس ما يفتر الماطور، لأن شنو؟ الوضع على السيرس. هاي ذني الفيش أصلا لأن بيد وحدة ما قاعد أسيطر. هذا الفيش كم فيشة بيه؟ حسبهم وياي. بي 3 فيش، 2 مال الصمام حار وبارد، وواحد مال شنو؟ مالت الواتر بام والكلتش او يسحب البريك. الظل تجي تركب واحد واحد بذن الثقوب. الثاني تسمع صوت؟ حي على كل ما تقبل غلط، انا بيد وحده ما قاعد اسيطر اخوان. هذا تجي تركبه فيشه واير راح يشتغل عندك مال صمام البارد، تحطه بالثاني صمام الحار، تحطه بالثالث راح يشتغل عندك الواتر بام والكلتش، اثنيناتهم دايركت مباشر. تقدر تجي تفحصها هنا قرعه فيش هاي مال حساس الماي. المهم كلهن تشيكن طريقه مباشره، اشتغلت كل شيء ما عندك، ما اشر عندك قلوب طبق، يعني الضفيره ما بيها طبق، يعني عندك مشكله بالكارت. هذا الكارت جابوا لي الغساله، شنو مشكلتها؟ هاي الغساله، هاي الغسالة أول ما تضغط باور وتشغلها راح يشتغل عندك الواتر بام والكلتش يسحب بريك، يعني من تترس ماي راح تفرغه قبل مباشرة ونشدها. وإذا شديناها وكملناها بسلامة وإلى وقت أصور أرجع أصور لكم إياها كما كانت. تابعوني، وإن شاء الله عندي غسالة نفسها راح نربطها ربط جوكر. تابعوني بفيديو ثاني راح أربط لكم كارت جوكر بالتفصيل هاي الغسالة. وهذا الكارت نفس الغسالة بس عندي اختها بس نفس العطل اللي راح اصلحها بيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.